ما كيجي عندي حتى بشويه. السلام عليكم. السلام. خليوها ينزل هذا. التصرفات الحضاريه. بارك الله فيكم سيدي، الله يجزيك بخير. ولا امشي على الله يجزيك. غير شويه، غير شويه. ها هو يدير معكم السيجوه، ما يطلع الفوق ويحيد. نصوروه شويه، نصوروه نحيدو، نصوروه حيدو، خليك تنتبه تصوروا تما. لا صوروا حيد، صوروا حيد. صوري حيد، صوري حيد، صوري حيد. زيد سي عثمان، زيد زيد زيد. انا ما يمكنش نزيد، لا لا، غير شوف، انا ما يمكنش نزيد. الفوضى هذه. انا ما حيدتوش كاين. الشباب اللي صوري حيد، الله يجزيكم بخير. حاب تليفونك، الله يخلي والديك. دونا صاحبي كاع هاد الخدمه. صافي، ما تحتاجش شي واحد، ما تحتاجش شي واحد، ما تحتاجش شي واحد. صافي. ما تعطيش déclaration السي سعد، وخاص مصور عندك. ما تعطيش السي سعد، ما تعطيش السي سعد، السي سعد الدين ما تعطي حتى déclaration. سي سعد الدين ما تعطيه. المصور يا صاحبي، راه تيديروا بالبارح. ما تعطيش التصريح. ما تعطيش الصريح. شوف السيد الرئيس. ولكن سير سير سير، راه الحديقه على الاقل الصحافه، الصحافه راه الحديقه لا كاع حبستوها. الصحافه احترموا الطبيعه هي الاولى. الصحافه والاعلام لكم واحد الدور مهم. سير عثماني، سير واحد شويه، الطبيعه كلها كرفسوها. لا حنا ولينا هما الصباح راه جيت قبل منك. عطيت التعيين الملكي اولا. عاد غتوكلوا عليكم، الله يهديكم، شويه الاحترام ولا الشيطان. وماشي خدمه هذه، خاصو يجي يتنفس. الله يجازيكم بخير. يهضر. خلوه غير يدوي. اولا مع التعيين الملكي. انتم رجال الصحافه والاعلام قم بواحد الدور مهم جدا، مهم جدا، لان انتم اللي كتوصلوا المعلومه. ف كنتمنى كما عهدناكم دائما واحد المستوى ديال التصرف اللي هو راقي ان شاء الله. صحيح. انا كنعتز بطبيعه الحال بهذا التعيين الملكي، وكنعتبر واحد تشريف ومسؤوليه ثقيله، كما قلت امس، مسؤوليه ثقيله، واحد الظرفيه سياسيه دقيقه وانتظارات كبيره من الجميع، فلذلك تحتاج الى تفكير عميق، حقيقه تفكير عميق. حنا الان غادي يكون عندنا اجتماع المجلس الوطني باش نديروا تفكير جماعي، تفكير جماعي ونقاش جماعي داخل المجلس الوطني لحزب العداله والتنميه. ما عندي حتى شي توجهات الان. اسمع اسمع، ما عندي حتى شي توجهات الان. الا ما بديتش المشاورات لن يكون هناك اي كلمه. استدعوا المشاورات ام تواصلونها؟ ما عنديش فكره ديال بدء المشاورات، نكملوا اليوم ونشوفوا واش تبدا واش غتبداوها او يوم الاثنين. سأرى، ليس عندي أي فكرة. هل تعتمدون النتائج الانتخابات ببدء المشاورات أم تستمرون؟ شوف، هذه أسئلة، اسمح لي، هذه أسئلة ليست عندي أجوبة الآن. أنا جاني حتى التعيين الملكي جاني مفاجئ، وبالتالي لكل مفاجئين دهشة، فعاونونا باش ندوزوا هذه الدهشة، وانا غادي نعطيكم المعلومات في الوقت المناسب عندما تتبلور، لان الا تكون شي حاجة غلطه وفي الاخر انا نتراجع عليها. انا كانوا لي ماشي، فلذلك ان شاء الله غادي ندوزو ان شاء الله اليوم، وبعد ان شاء الله سنتوقف. يعني يكون موقف. خليه يدوز، صافي، خليه يدوز، خليه يدوز.